مرحبا شباب، بهذا الفيديو راح اشارك وياكم تجربتي لاغرب جهاز من شاومي. هذا هو الريدمي كي 30. المفروض يكون النسخة المحسنة من المي 9 تي، لكن عليه شاشة LCD بدل الاموليد اللي مع المي 9 تي، كاميرا داخل الشاشة بدل الشاشة الكاملة. فهل هو فعلا نسخة محسنة؟ هذا اللي راح نحاول نجاوب عليه بهذا الفيديو. اذا كان هذا اول فيديو شاهدنا، لا تنسى تشترك بالقناة. الآن بداية للمهتمين، هذا هو كل شيء راح يكون داخل الصندوق. وصندوق الجهاز اللي أمامكم هو النسخة الصينية. النسخة هذا أنا مشتريها من الصين من شهر أو أكثر، لأنه إلى الآن ما متوفر رسميا بمنطقتنا بالشرق الأوسط. وأيضا الجهاز اللي عندي ما عليه لغة عربية لنفس السبب، فجهاز مستقبلا راح يتوفر، حاليا ما متوفر. واللون اللي عندي هو الأزرق، أو مثل ما اسميه شاومي الديب سي بلو. كل الأحوال هو أجمل من الصور، وجدا معجب بتدرجات الألوان على هذا الجهاز. ممكن نشوفه مشابه للهواوي ميت 30 من الخلف، أيضا مع أنه هيكل الجهاز الآن من البلاستيك، لكن وزن الجهاز زاد عن السابق، لأنه البطارية اللي بداخل أصبحت 4500 بدل ال 4000 اللي مع المي 9 تي. هذا كان ممكن ومهم بنفس الوقت بفضل الشاشة الجديدة، فكان ممكن لأنه المساحة أصبحت أكبر بسبب إلغاء الكاميرا المنبثقة واستبدالها بالكاميرتين اللي أعلى اليمين داخل الشاشة. أيضا كان مهم لأنه الشاشة أصبحت بتردد 120 هرتز وتستهلك شحن أكثر. أيضا لأنه شاشة LCD، فالكاميرتين اللي بالأعلى هي كاميرات منفصلة، فشاومي فعليا طفت البكسلات اللي حوالين الكاميرا حتى تكون بهذا المظهر. ولأنه شاشة LCD راح تكون أكو ظلال ممكن تكون مزعجة للبعض حوالين الكاميرا، وأيضا على الأطراف بالأعلى والأسفل. أكيد ميزة مثل شاشة توقف اللي تنعرض من خلالها الإشعارات ما راح تكون موجودة، وفعليا هذا الجهاز ما راح يكون عليه أي وسيلة لتنبيه الإشعارات أو الشحن، فإضاءة الإشعارات ما راح تكون موجودة على هذا الجهاز. بالنسبة لل 120 هرتز أو تردد الشاشة، فراح نحكي عليها بوقت لاحق مع النظام، لأنه الموضوع أكبر من مجرد أرقام. أيضا ممكن البعض يستنتج أنه الشاشة LCD فراح تكون سيئة، وهذا الشيء مو صحيح أبدا. شاشة جميلة بسطوع جيد، وحتى تدعم ال HDR10. الآن نرجع للتصميم اللي رجعت له ميزات قديمة. فالآن موجود منفذ الذاكرة الخارجية، وتقدر تستخدم ذاكرة خارجية مع السيم كارد أو 2 سيم كارد بوقت واحد. أيضا اير بلاستر بالأعلى، هذه ميزتين ما كانت موجودة مع المي 9 تي. من الأشياء اللي كرهتها بهذا التصميم هو زر التشغيل، مكانه سيء بالنسبة لي وملمسه غريب، فالفيدباك اللي تحصله منه بعد أنه تضغطه معدوم، ويعطيك شعور أنك تضغط على شيء ما يتحرك من الأساس. فحجمه جدا صغير وما مرتفع عن هيكل الجهاز، والوضع غريب على هذا الزر. وإذا لاحظتوا فهذا الزر هو نفسه زر البصمة، فلأنه شاشة LCD والبصمة تحت الشاشة ما تعمل مع شاشات ال LCD، فانتقلت البصمة إلى الجانب. أداءها جيد، لكن أنا مو من المعجبين بهذا الزر، وممكن بالخلف كان أفضل حتى للي يستخدمون الجهاز بإيدهم اليسرى، راح يكون أسهل للوصول. أنا شخصيا أستخدم الفتح عن طريق الوجه اللي جدا سريع، ولما حاب أغلق الجهاز أنقر نقرتي على الشاشة وراح تنغلق فقط، حتى ما أستخدم زر التشغيل صدقا. إذا حاب تفعل هذا الخيار فراح يكون موجود بإعدادات شاشة القفل. أيضا إذا كنت حاب تفعل البصمة أو تستخدم البصمة، لكن ما حاب أنه تفتح جهازك بالغلط كل مرة تلزمه، فشاومي عندهم خيار بالإعدادات أنه البصمة تتفعل فقط لما تضغط الزر فعليا، مو فقط أنه تلمسه. هذا الخيار موجود من ضمن خيارات البصمة، تقدر تضغط على الزر وتتفعل البصمة أو فقط تلمسه، وحسب الخيار اللي راح تحدده من الإعدادات. الآن بالنسبة للصوت على هذا الجهاز، فعندنا سماعة مفردة بالأسفل، ماكو شيء مميز. وسماعة المكالمات حتى ما تنخدع بحجمها، هي فقط الجزء اللي على اليسار. اللي على اليمين هو فقط كشكل ومغلق، فنصف السماعة راح يكون مغلق وما يصدر عنه أي صوت. لكن منفذ الهيدفون أفضل من هواي أجهزة جربتها بهذه الفئة، وشاومي فخورة بالهاي ريز أوديو اللي على هذا المنفذ، وتعطي أرقام مفصلة من ضمن الميزات الخاصة بالجهاز. فإذا كان عندك اشتراك سبوتيفاي بريميوم ممكن تستفاد منه. حتى ما انسى نظام الاهتزاز على هذا الجهاز عليه تطور جدا ملحوظ عن المي 9 تي اللي كان عندي مشاكل وياه. شيء اخير لاحظت بالأعلى على الجهاز اللي متجمع داخله أتربة وأشياء ثانية. المشكلة فقط على الجهاز بقية الأطراف مغلقة وما يتجمع داخلها أي شيء. الآن خلينا ننتقل إلى النظام والأداء. فالنظام هو أندرويد 10 مع الميا يو آي 11. موجود ميزات مثل الوضع الليلي، تصوير الشاشة، أشياء ثانية ذكرتها بفيديو منفصل ظاهر الآن على اليمين إذا كنت مهتم لكل حركات هذا النظام. أكيد مثل كل مرة غيرت واجهة الجهاز إلى الواجهة اللي أمامكم، لأن واجهة شاومي برأيي سيئة، وصراحة أنا ما تعجبني الواجهة الأساسية مع الجهاز. أيضا كان عندي مشاكل لاج ببعض المرات. بنفس الوقت النظام ما كان مخلي اعتبار لأنه الشاشة 120 هرتز، فكنت أتنقل بين التطبيقات والفريمات كانت بين 36 إلى 83.
لكن وصل تحديثها للجهاز حلت أغلب المشاكل، وصدقا هذا واحد من أسلس الأجهزة اللي استخدمتها من شاومي. ونعم ال 120 راح تحس بوجودها وراح تكون فرق لما تعمل. أقول لما تعمل لأنه مو بالضرورة الجهاز يعمل على 120 هرتز طوال الوقت. حتى لو رحت الإعدادات واختاريت 120 اللي هو راح يكون خيار افتراضي بالمناسبة، هذا ما يضمن إنه الجهاز راح يعمل على 120 هرتز، فال 120 هو الحد الأعلى. لكن من ناحية الاستخدام فهو يعتمد على المحتوى اللي على الشاشة وأيضا على الجهاز نفسه. فمثلا الآن جهازك راح يعمل على 30 فريم لأنه الفيديو اللي شاهده مصور على 30 فريم، لكن لو فتحت بالكي 30 شريط الأدوات أو شريط الإشعارات الجهاز راح يعمل على 49 فريم. لو تنقلت بالسرعة بين قائمة التطبيقات فراح تكون بين 83 إلى 120 فريم. فالجهاز راح يبقى يتنقل بين هذه الأرقام حتى يوفر شحن ويعطيك الأرقام العالية لما تحتاجها، لما ما تحتاجها راح يقللها، وهو اللي راح يقرر بالمناسبة. والغريب إنه إذا حاب تجرب ال 120 هرتز أو تحس بالفرق، فالفيسبوك هو أكثر تطبيق راح تفرق بيه بين 60 وال 120 من خلاله. هذا هو الفيديو بالحركة البطيئة إذا حاب تشاهد الفرق بين 60 هرتز وال 120. والجهاز اللي على ال 120 راح يكون أكثر سلاسة وتحس إنه أسرع. الآن الاعتاد اللي يدفع كل هذه الفريمات هو كالآتي، واللي تغير عن السابق هو المعالج، ف 730 جي بدل 730 المفروض يكون أقوى ب 15% من ناحية الجي بي يو. حتى ما تنخدع بتسويق الشركات، فأهم تغيير هو إنه الجي بي يو على نسخة 730 جي بتردد أعلى بالتحديد 50 ميجا هرتز. بقية الأشياء هي نفسها فعليا، فنفس الجي بي يو نفس السي بي يو، والجي هي اختصار لكلمة جيمنج. لأن المعالج كان قادر على الاستفادة من 120 هرتز كتنقل باستخدام، وبشكل عام ما كان أكو مشاكل. فهل الموضوع نفسه ينطبق على الألعاب؟ والجواب هو فحسب إذا كنت تعتبر لعبة مثل ألترا أدفنتشر أو مورتال كومبات كخيار ألعاب من الأساس، فنعم راح يكون موجود 120 فريم على هذه الألعاب. أما إذا كنت مدمن ببجي أو كول أوف ديوتي فالجواب هو لا، وعلى ببجي بالتحديد ما راح تعبر ال 40 فريم بأحسن الظروف. فعلى أعلى الإعدادات الممكنة اللي هي عالي من ناحية معدل الإطار وعالي من ناحية الجودة، الفريم ريت كان بين ال 26 إلى 30 فريم. إذا قلت إعدادات الجودة إلى أقل إعداد ممكن وأعلى إعدادات من ناحية معدل الإطار راح يكون عندنا ال 40 فريم، واللي راح تنزل ببعض المرات إلى 35 فريم. لكن الأداء كان جيد بشكل عام. صراحة توقعت أكثر لأنه جهاز مثل الجالكسي A51 اللي عليه معالج أضعف كان موجود عليه خيارات أكثر وفريم ريت أعلى. وأعتقد المشكلة أنه اللعبة نفسها لازم توفر خيارات أكثر حتى نستفيد من معدل إطار أعلى. من ناحية الحرارة فكانت طبيعية وماكو أي شيء غريب. حتى ماسة هذه هي أرقام الجهاز على برامج قياس الأداء، وأيضا هذه هي الأرقام مقارنة مع بقية الأجهزة على نفس البرنامج. أيضا هذا أرقام دقة الجي بي اس حسب برنامج جي بي اس تيست. الآن خلينا ننتقل إلى البطارية اللي أصبحت 4500 ملي أمبير. أداءها جيد عكس ما توقعت. فعلى ال 120 هرتز الجهاز أعطاني 8 ساعات و36 دقيقة من تشغيل الشاشة باستخدام الاعتيادي من يوتيوب كل مواقع التواصل الاجتماعي وعلى الواي فاي فقط. أيضا لو كنت تسأل شنو راح يكون أداء البطارية واستخدمت ال 60 هرتز والفرق مع ال 120، فحتى تكون أرقامنا دقيقة على كل تجربة استخدمنا برنامج لقياس البطارية على ال 120 وال 60، والنتيجة هي 8 ساعات ودقيقة على ال 120. لما جربنا الاختبار من جديد على ال 60 النتيجة كانت 11 ساعة و37 دقيقة. فنعم راح يكون أكو فرق، وفرق ملحوظ بأداء البطارية حسب الريفرش ريت اللي راح تختاره. واللي أبهرني بهذه البطارية هو سرعة الشحن، وكنت مبهر صراحة بسرعة الشحن على هذا الجهاز. فشاحن 27 واط اللي مع الجهاز يشحن من 0 إلى 100 خلال ساعة و5 دقائق. هذه الأرقام نفسها اللي على النوت 10. الآن الخاتمة مع الكاميرات. بالمقدمة عندنا كاميرتين، واحدة منها لتأثير العزل. مشكلتي مع هذه الكاميرا انه ما لها فائدة تبرر وجودها، غير انه شاومي عاجبهم شكل الجالكسي اس 10 بلس. هو صدقا حتى سامسونج حذفوا هذه الكاميرا مع النوت 10. فإذا تقدر تطبق تأثير العزل بكاميرا واحدة مثل 109 تي، شنو فائدة هذه الكاميرا؟ فلو كانت هذه الكاميرا اللي هي الثانية بزاوية عريضة للصور الجماعية ما كان عنده مشكلة وياها، لكن بهذا الوضع هي زيادة عدد. بالخلف عندنا 4 كاميرات اللي تغيرت عن السابق، انه نضاف كاميرا ماكرو بدل كاميرا الزوم 2x، ايضا مستشعر لتأثير العزل اللي ما كان موجود مع ال 109 تي. للأسف كاميرا الالترا وايد اللي نطالب بتحسينها جودتها قلت،
الآن أصبحت 8 ميجا بكسل بدل 13 اللي كانت مع ال 109 تي. أعرف الجودة مو بالضرورة تكون بالأرقام، لكن قارنت بين الجهازين بين ال 109 تي وهذا الجهاز، وعلى ال 109 تي كان أكو تفاصيل أكثر خاصة لما أسوي زوم. الكاميرا الأساسية هي الجيل الجديد من مستشعرات سوني، وشاومي تحاول إنه توحد ألوان الصور على هالجهاز، بمعنى إنه لو أخذ الصورة بالكاميرا الأساسية أو الماكرو أو الكاميرا بزاوية عريضة، التطبيق راح يحاول يوحد الألوان على كل هالصور، مو مثل السابق كل كاميرا تكون الصور الناتجة عنها بألوان مختلفة، ونجحوا بهذا الشيء. لكن الكاميرا الأساسية وكل الكاميرات تبالغ جدا بتشبع الألوان، خاصة اللون الأخضر، والصور اللي أمامكم بدون وضع الذكاء الاصطناعي أو ال AI اللي هو راح يزيد من تشبع الألوان لدرجة غريبة. الوضع كان أسوأ قبل أنه يوصل الجهاز تحديثات. بصراحة هذا هو وضع كاميرا شاومي دائما، تكون مع مشاكل ببداية إطلاقها وتتحسن مع تحديثات. أيضا هذا هو الفرق بين الوضع ال 64 والوضع الاعتيادي اللي هو راح يكون 16 ميجا بكسل. وعلى الوضع الاعتيادي اكو تفاصيل اكثر لما اسوي زوم على الاطراف خاصة مثل ما تلاحظون. بالنسبة للكاميرا الماكرو صدقا اشوفها زيادة عدد على كل الاجهزة اللي طبقتها، مو فقط هذا الجهاز، ونتمنى تكون افضل مستقبلا. ايضا تطبيق الكاميرا يتضمن حركات مثل الوضع محترف، تصوير بطيء على 960 فريم، وتصوير 4K على 30 فريم مع تثبيت الكتروني. الان K30 او ال 110 تي نسخة ال 64 راح تكون ب $256. هذا هو نفس السعر الحالي لل 109 تي مع ال 128 جيجا بايت. فهل يسوى التحديث؟ والجواب هو معقد صراحة. فأنا ما أشوف هذا الجهاز تحديث لل 109 تي من الأساس. تحديث ال 109 تي برأيي هو ال K30 نسخة ال 5G اللي مع معالج ال 765. أما هذا الجهاز فهو يصلح يكون تحديث للريدمي نوت 8 برو أكثر من 109 تي. قرار التحديث من ال 109 تي إلى هذا الجهاز راح يكون على أساس إذا كنت عاجبك شاشة الأموليد مع البصمة تحت الشاشة أو الشاشة 120 هرتز. فصدقا هذه الأشياء الوحيدة اللي ممكن تخليك تحدث لهذا الجهاز. وبالنهاية مشكلة هذا الجهاز ال K30 إنه شاومي صنعت جهاز أفضل من اللازم بال 109 تي، لأن صعب إنه تحدث هذا الجهاز أو صعب إنه تقنع مستخدمين ال 109 تي إنه يحدثون لهذا الجهاز. فهذه هي معضلة ال K30. جهاز غريب وموضوعه غريب، وما أتوقع صراحة إنه اللي عندهم ال 109 تي راح يحدثون هذا الجهاز، لأنه ما يسوى إنه تبيع جهازك مستعمل حتى تشتري هذا بسعر جديد، وراح يكون اكو فرق بالسعر. فهذا كل شيء كان بهالفيديو. اتمنى عجبكم الفيديو. اذا عجبك خلينا لايك، اي سؤال عندك اسفل الفيديو بالتعليقات. شكرا للمشاهدة، نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله.